السلام عليكم، أزول فلاون، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا ملاح خاوتي. نبداو صلاة على النبي عليه الصلاة والسلام. انا قلت لكم اليوم ندير شوية غريبه، بصح ندير شوية غريبة à ma façon، d'accord خاوتي. انا عندي درت البارح الكاوكاو، راكم شفتوه، voilà غنطحنو، وانا ما نديرلهاش بزاف الدقيق الابيض، d'accord خاوتي. حنوريكم كاع كيفاش ندير. voilà حياتي، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة خاوتي. وانا درت الشوفان هنايا، حنحمصو في المقله، نديرو في المقله نحمصو، ومن بعد نزيدو نديرو هنايا في ال mâchoire هدايا، d'accord خاوتي. voilà نخليه يتحمص. C'est quoi ça؟ voilà حبوباتي، وهنا عندي 250 غرام زبدة، وزدت لها دهان، زدت لها الاخر اسمه، زدت لها الزيت، d'accord خاوتي. هاي parce que نقصت منها وراني زدت لها زيت، ça fait 250 غرام. هنايا شوكولا، هنايا شوكولا هادوك تاع دراري فيها السكر لكن ماشي بزاف، d'accord خاوتي، ما فيهاش السكر بزاف. هذه هي اللي نديرها اليوم. انايا عندي vanille، عندي la levure، bien sûr ما نديرش كاع la levure، d'accord خوتي. وراهي الاخرى، وانا ندير في القصعه خير باش هكاك ما ديرنيش. voilà خياتي الكاوكاو كيفاش درتو، voilà هو مطحون، c'est bon. دوك نرجع لكم. voilà حبوباتي القصعه اللي ندير فيها هنايا، هنا ندير كاوكاو هذاك، نديرها حبيبات من الفوق تاع ماهوش محمص. وهنا ندير درك هذيك الشوفان، هذاك الشوفان دوك نديرو. voilà خاوتي نديرو هكايا ونزيدلو هدايا، voilà ونزيدلو parce que انا غير بدهان، d'accord خاوتي، بالسكر، voilà ونزيدلو ملح، voilà قرصة ملح، ونزيدلو نص باكية خميرة. donc هكا voilà، وراني ندير هذاك الشوفان يبرد شوية، d'accord خاوتي يبرد شوية باش نديرو، باش ما نطولش عليكم les vidéos، d'accord خاوتي. ونرجع لكم. voilà حبوباتي انا وجدت هاد الكاوكاو، bien sûr ندير له حبيبات من الفوق. ما عنديش الاخرى هذه كيفاش يقولوا لها، نسيتها ولا نسيتها. voilà نجبد هذا دروك، وهنا نزيد ندير، راني ندير هذاك الاخر الشوفان. voilà مانيش عارفه الا ما تمشينيش هذه، لازم ندير هذا هنايا باش نسندها ليه هكايا، وانتم تشوفوا وانا تعاوني شوية هادية. هاد papier هذا تاع الاخر. وهنا. كيما راكم تشوفوا قلت لكم كاوكاو. Voilà وهنا راني نحمص فيه d'accord خوتي. دوك نرجع لكم. انا حبوباتي واش ندير؟ ندير مغرفه مايزينا باش ندلو الهشاشه d'accord. Voilà ندير 3 معمرين تاع مايزينا d'accord خوتي. وانا على بالكم ندير كلشي على خطره. Voilà درك راني خليته يبرد باش هكاك نطحنوه، ونزيد كاس. Voilà فرينه خصو deux doigts d'accord خوتي. Voilà نزيد قبل الاخر هذاك، نرجع لكم خاوتي. Voilà شوف نتاعي خاوتي d'accord. دوك ما عنديش بلاصة voilà نديرو غير هكايا وحنطحنو. انا حبيت ندير كلش صحي خاوتي، ما نديرو في la boîte هكا، نحب ناكل normal ما فيه والو. دوك نشوف نزيد شوية. هكا واحد يدير ماكله صحية d'accord خاوتي. Voilà حبوباتي، voilà الشوفان تاعي. دوك نشوف نقيس. نشوف شحال جاني. 1 شوفان نعمرو. Voilà خاوتي شوفان، هذا شوفان. Voilà واش بقالي منه؟ النص، même pas نص خاوتي. Même pas نص بقالي. نزيد له نص فرينه، كاس ونص، ماشي فرينه، راني زدت له 2 مغارف من الشوفان هذاك d'accord خاوتي. وانا ندير دهان معاكم bien sûr. حنحركو هكايا. مع الكاوكاو هذاك ومع الاخر حنشوف d'accord خاوتي. Voilà انا قلت لكم انا درت 250 غرام. دوك نشوف d'accord خاوتي، هنشوف ما عندوش بلاصة. يما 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 دابا تجيك حلوشه d'accord خاوتي. انا بغيتها هكا معليش، راهي الكاوكاو وما بغيتش ندير لها شوكولا، ما بغيت ندير لها شوكولا، شوكولا هذيك كاكاو، ما بغيتش ندير شوكولا كاكاو خاوتي. انا كنت نديرها غير بهاديه تجي كحلة وما تجيش فيها السكر بزاف، هذه باينة. داخل تريح شوية. هاوك واش داتني، هاي جات طرية خاوتي. هايك انا علاه باش ما نزيد لهاش، باش نخليها خاوتي تتريح، نشوف الا تشرب ولا لا، parce que الشوفان يشرب، والاخر تاني، الاخر هذا كيسمو كاوكاو تاني. voilà خاوتي نخليها هكايا شوية. على بالي جات voilà كيفاش جات صحية خاوتي. donc هكا تتشكل d'accord خاوتي. بصح انا نخليها شوية ونرجع لكم. كوباتي voilà انا لقيتها شوية مزالها d'accord خاوتي، انا ما حبيتش نعجنها d'accord خاوتي. زدت لها شوية 3 مغارف فرينه. voilà كيفاش جات باش هكاك تجيني. دوك نخليها تتشرب bien sûr. voilà خاوتي هكا تجي القوام تاعها دروك c'est bon. Voilà القوام تاعها خاوتي، هنوري لكم القوام. Voilà كي نخليها شوية تتشرب باش ما ديرليش في الاخر في الكوشة، parce que انايا راني درت لها voilà درت لها الاخر اسمه في شوية نص la levure d'accord خاوتي. وحنديرها في ال sachet ونخليها بعد نرجع لكم. السلام، رجعت عندكم حبوباتي، ان شاء الله تكونوا معايا. اليوم راني قاعد فوق الكرسي خاوتي باش نخدم. Voilà الكاوكاو تاعي اللي راح نديرو d'accord خاوتي، حنحطو هنايا قدامي. وانا la pâte تاعي هايل d'accord خاوتي، راني درتها هنايا. وانا نحل هذه حنجبد بالعقل برك d'accord، حنجبد بشوية بشوية. هاي طرية خاوتي، باش نخليها هنا، نديرها هنا ونخليها واحد هكاك 20 دقيقة ولا d'accord خاوتي، نخليها واحد 20 دقيقة ونخليها باش هكاك تتشرب، parce que على بالكم راه الشوفان والكاوكاو. انا خفت نكون نديرها هكايا تذوبلي d'accord خاوتي، تذوب. انا ما عنديش ورق الاخر والله يا خوتي، شريت كاع، انا شريت زوج من الاخرين. انا عن بالي جبت ورق هذاك الاخر اسمه اللي نديروه في الاخر. Donc خوتي voilà انا لازم نخليها، انا حبيت نخليها تكبر d'accord. شوفوا كيفاش ندير لهم انايا، نخليهم حتى وين ورق الزبدة d'accord خوتي. انا مش حنوزن خوتي، انا مش حنوزن، انا عينيا هي ميزاني. انا حبيتهم يجيو كبار باش هكا كي نرفد وحده c'est bon d'accord خوتي، كي نرفد وحده c'est bon. على بالي ما تطولش باش طيب، وانا نخليها واحد نص ساعة خوتي هكايا، ونشعل لها من الفوق، باش تتشقق voilà. انا راني نرفد برك، ما نديرش ميزان voilà، surtout مع الشوفان ومع الاخر donc تجي هايلة. Donc خوتي انا راني وريت لكم d'accord كيفاش راني نديرها، ومن بعد نرجع لكم، ما نطولش la vidéo. حبوباتي كيفاش درتهم هاهم voilà، انا درتهم كبار خوتي والله. انا تاكلي وحده تشبعي خلاص. نوض الصباح والله نشرب قهوة تاعي هكاك، الخبز ما عنديش للدار وانا ناكل بزاف الخبز. وموا هذه صحية، malgré عندها فرينه، عندها مهم ما عندهاش le sucre d'accord خوتي. Voilà ومن بعد نرجع لكم ان شاء الله. انا حبيت ندير شوية كاريات d'accord خوتي، ندير شوية غير هكايا، ندير واحد زوج حبات ولا ثلاثة d'accord خوتي. نديرهم هكايا. بصح ما عنديش كاوكاو هذاك الاخر خاوتي، معليش مطحون، ما كانش كاوكاو مطحون، حبيت نديرهم هكايا. وانا واش ندير لهم؟ كاينين حبيبات راهم تحلو، كاينين حبيبات تحلو، ان شاء الله ينجحوا، pourquoi pas. Voilà، d'accord خاوتي، voilà كيفاش نديرهم، ان شاء الله ينجحوا. Voilà، نديرهم هكايا، ما بقاليش بزاف parce que، d'accord خاوتي، خرجوا لي 15 20 حبات، c'est bon خاوتي، ماشي زعما رايحين. او قريب العيد déjà، قريب العيد قريب. انا ما نديرش هادوك تاع السكر، فهمتوني؟ D'accord خاوتي، انا ندير هادوك تاع ما فيهش سكر، ما فيهش، فهمتوني؟ ندير petits fours هادوك نديرهم. دوك واش حنشري خاوتي؟ نشري الكاوكاو محشي، الكاوكاو داير اسمه ولا اللوز، كاينين يتباعوا هكاك بالشكايه، d'accord. انا حبيت نسي حبيبات هكايا برك خاوتي، ماشي بزاف، نبدلو شوية الموديل. Voilà بزاف. قلت لكم كاين les amandes effilées، كاين هادوك يتباعوا 4 اورو 5 اورو هادوك، بصح ما كانش فيهم بزاف، ما كانش فيهم بزاف، mais معليش. واحد في العيد يديروا ما طبسي زوج هكايا. انا على بالكم انا ما نديرش le sucre، donc معليش نشري السكر هذاك تاع الاخر، هم يوريوه هو فيه تاع les diabétiques تاع كل هذاك، نديرو برك les gâteaux. انا القهوة تاعي خاوتي نشربها هكا. Bon خاوتي ما نطولش عليكم la vidéo، راني خفت تكبر ومن بعد نرجع لكم. Voilà حبوباتي كيفاش جات le gâteau تاعي، voilà كيفاش درتها انايا، voilà وهذه voilà. الكل خاوتي ان شاء الله تكون في رضاكم. درك نزيد نخليها 10 minutes هكايا باش تريح هادية، ومن بعد ان شاء الله ونديرها طيب ونرجع لكم.